قولي شكون اللي مازال ما سمعتش هذيك الشيره اللي تقعد تقول باي باي الفقر، باي باي الميزيريه، مرحبا بالطبقه المخمليه. اليوم كنا نترشقوا بها، دروك غادي نولي نقولوها تاع بصح. الله مرحبا خياتي، مرحبا ومرحبا خياتي ومرحبا. شاف ميتكم جبت لكم application نتمشوا بيها وتعطينا الدراهم. شويرة كيما نيتك ايمان، application نتمشى تعطيني دراهم. الله تتمشي صح اختي تدي دراهم. شواله تتمشي بزاف صح اختي، ماشي وكل حاجة تجي باطل، غادي تجي étape par étape. هذا واحد غادي يعطيك دراهم اختي، دراهم انا نقولو يعني التعبيبه تديهم، ما غاديش نصيبوهم حنا واجدين. انا نفهمكم، هذه application داروها جديدة. شراهم دايرين باللي هذه مليحة، هي déjà تحسب لك الخطوات تاعك. انتيا شنو غادي ديري؟ تانستاليها، غادي نخليها لكم انا هنايا في اليوتيوب في صندوق الوصف. تانستاليها كي تدخلي في هذاك ال site، تانستاليها من Play Store normal، زعما ماشي حاجة تخلع. كي تانستاليها وتكملي صح اختي تبعيني غاية، انستاليها وتكملي تحلي ال compte، ديري suivre autoriser، هذوك الخرابيش بلابيش، تقولي ديري oui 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 oui. الدراهم صح اختي، الدراهم انا نقول الدراهم، ال money ال money ال money. اي قلت لكم تانستاليها، تقولي تتمشي، هي تكتبي هذه شتي وكان 20 minutes دروك تدركي عليها، هذيك 20 minutes تزيد لك ال boost تاع الدراهم. تتمشي شحال تمشيتي، ومن بعد تتفرجي هاد الاعلانات ينحلوا الاخرين كي تمشي من مور 500 pas، والاعلان الاول محلول، كل ما تتفرجي الاعلانات راكي تخلصي. وثاني بغيتي هذوك الدراهم اللي لايمتيهم تتبرعي بهم للجمعيات الخيريات، هذوك دوك تشوفوا معايا هنايا جمعية الخيرية تاع الحيوان، اليتامى، الفقر، ما على باليش كاع. المهم حنا ماناش نتبرعوا على بالي، زعما بيناتنا حنا في الميزان حنا نتعبوا هاد الدراهم بعد نعطوهم لواحد، حنا خاصنا اللي واحد يعطينا الدراهم. السيدة الحاصل انا بعدا ما نتبرعش، انا باغية نشري. تبغي تشري بيهم هادو les offres اللي هما حاطينهم، تبغي نتيا دراهمك تحوليهم دولار، ومن بعد تحوليهم لل compte تاعك في ال PayPal، ومن بعد تخرجيهم. اي حنا شنو نديرو؟ حنا الاولى نلايمو الدراهم ومن بعد نحولوهم ولا نشروهم. انا pour moi باغي نشري، خاطرش كي نشري ما نخسرش كيما نخسر وكان نحول. المهم الفايدة والحاصل تبعوني وغادي نزيد نفهمكم. ايا قلت لكم غادي نزيد نفهمكم. هادي par exemple دروك وحده ديال sport كيما انا اللي باغية ننقص، راني نتمشى. اي حنا اش نديرو application تحسب لنا الخطوات تاوعنا. هادي تحسب لك الخطوات و même temps تخلصك على الخطوات. شنديرو حنا؟ نتيا كل ما تتمشي 10,000، لا كل ما تتمشي 1000 خطوة تدي واحد Sweatcoin coin coin coin. المهم ما نعرفش نقولها، دوك تشوفوها مكتوبة هنايا واش في اسمها وتشرحوا لي. كل ما تتمشي 5000 تما غتدي 5. الاعلانات تدي لهم 3 2. كي يدخل واحد كي ديري هذه تاع 20 minutes تزيدوا لك، كي تتفرجي الاعلانات ثاني عندك ما غادي تدي هادو الاعلانات هادو. ايا انا شندير؟ انستاليها في تليفوني وهي تحسب لك الخطوات تاعك. لا بغا ما كيش داخله في l'application، ça y est le fait انستاليتيها راها كل ما تمشي نتيا تحسب لك الخطوات. انا شندير؟ انستاليها خليها هي تحسب لي وانا راني نطلع في الاخر هذاك ال Sweatcoin. كل ما تقولي تطلع طلعي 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 طلعي، بعد كي تحوليهم دولار ولا تحاول تشري بيهم. هذه هي اللي تبغي اي استفسار اي حاجة ما فهمتهاش ترسل لي في الفيسبوك تاعي، راه باين ايمان بن عمار، دوك نخلي لكم le lien تاعه ثاني في الاخر وفي صندوق الوصف، ولا ترسل لي ولا تاني في commentaire، انا راني غير قاعدة. وش بغيت نقول لكم ثاني؟ قاعد شنو نتفكر والله غير application ما تندموا عليها. انا ما عندي حتى فايده كاني نقول لكم، انا غير تلاقيتها شفت الشعب طايح عليها ويهضر عليها والدراهم اختي ال money، انا بغيت نشارك حبابي. خياتي انا ماني حاجة كبيرة. الفايدة والحاصل خواتاتي، انستالوها، دخلوا في هذا صندوق الوصف، ديروا كيما هكا بهذيك هذيك هذيك الاخرى، هذيك اللي جاية حدا الاسم هنايا تاع اليوتيوب اللي مكتوبة، دوك نحط لكم هنا فيديو عليها، دخلوا فيها دركو، روحوا لل Play Store، انستالوها، دخلوا ديروا accepte l'invitation، ايا وتربحوا تلقى خير، وخليها تحسب لكم الخطوات، واي حاجة راني هنا. ايه خياتي، ايا مع السلامة. 3 تاع الصباح واني نصور في الفيديو، غادي نحطها لكم دروك على الصباح، على الصباح، على الصباح، غير سيتها نرسلكم، انا عندي غير شوية دروك.